قالوا لي اصلا ما راح ننشره نهائيا، وهو انت اذا ما طلعتي مظاهرات ما راح ينزل، ما راح ينشر. حتى انا رحت، من طلعوني رحت سافرت. عديس، ايش عبالك؟ والله شبعهم بيبسي، شبعهم بيبسي. عبالك بس تمول ايران؟ شايف التانكي مال باب الشرجي؟ اتوسه اتوسه بيبسي. أني الناشطة مار محمد، اختطفت 8/11/2019، السنة اللي راحت. اختطفت قريب عن ساحة التحرير. أخذوني مكان مجهول وجهة مجهولة، أني ما أعرفها نهائيا. بقيت 11 يوم. أول 5 أيام 6 كانت مجرد تحقيقات. بعدها يعني صاروا يطلبون مني أشياء أنا ما أقدر أسويها، من ضمنهم الفيديو اللي انتشر. الفيديو اللي انتشر هو كان تحت تهديد السلاح، والفيديو طويل. مو بس ما تكلمت بس عن عبد الله النائب الشيخ عبد الله، بعد اكو هواي نواب اني تكلمت عنهم، اجبروني انه اتكلم عنهم، وهواي شخصيات اني اصلا حتى ما اعرفهم. حتى النائب حجي او الشيخ عبد الله اني ما اعرفه شخصيا، لا من قريب ولا من بعيد نهائيا. وحدث العاقل بما عقل. هل من الممكن اني اخرج بهاي الكلمات البذيئة والرديئة واتكلم عن شخصيات وعن نواب؟ يعني هل معقولة؟ لا، يعني ويا شخصيات يعني ممكن يعني تتوقعون اني اتكلم عنها واني ما اعرفهم اساسا؟ حتى النائب الشيخ عبد الله اني ما اعرفه، وبعد اكو شخصيات هم تكلمت عنهم. الفيديو اللي مطلعيه مو طويل، بعد اكو ما اعرف. قالوا لي اول بدايه قالوا لي السجلين، قلت لهم اني ما اقدر. كانوا يقولوا لي okay، يعني ما تطلعي منا نقتلك. قلت لهم زين okay، يعني افضل تقتلوني ولا اطلع بهاي الصورة الفضيحة. قالوا لي اصلا ما راح ننشره نهائيا، وهو انت اذا ما طلعتي مظاهرات ما راح ينزل، ما راح ينشر. حتى انا رحت، من طلعوني رحت سافرت تركيا، وفعلا ما كان اكو اي شيء، ولا نشر ولا اي شيء. ليش هسه بهذا التوقيت نزلوه؟ ما اعرف. هل هم يعني يريد يضروني، او لان قربت الانتخابات يريد يضرون هذول، يريد يضربوهم بيا؟ انا لحد الان ما مفتهمه شنو الموضوع. بس اني والله العظيم، والله العظيم الفيديو كان تحت تهديد السلاح، واني كل اللي بالفيديو كان اجباري، وكل اللي بالفيديو اني ما اعرفهم نهائيا، حتى من ضمنهم نائب الشيخ عبد الله. والفيديو استمر لمدة 4 ايام، هم يعيدون بي ويلقنون بي لحد ما اظهر بالصورة الطبيعية، لانه بالبداية كنت يعني شكلي مو هذا، كان بعد أسوأ. هاي بعد التعديلات، وبعد جابوا لي حتى والله العظيم يعني عود على اساس مكياج، مو مكياج، هو كان اصباغ هذه مال حياطين. قالوا لي انتي مو ماكيره، تقدرين تسوين من عندها وتخلين الوجه. يعني فيهم الجهاد.